يا ربي. ودائما قبل ما نبدا la vidéo ديالي كنبغي نقول لكم اللي مازال ما اشتركش يشترك ويفعل زر الجرس هكا باش يوصلكم اي جديد ديالنا ان شاء الله. الوصفة ديال اليوم عبارة عن كريم اللي غادي يخلصكم من سواد ديال العنق او سواد المرفقين او لا سواد ديال الركبتين. وصفه زوينة، مكونات ديالها غنية عن التعريف والفوائد ديالها التي لا تعد ولا تحصى. ما تمشيو فين، خليكم مع الوصفة. الوصفة غنية بالزيوت الطبيعية. غادي نحتاجو في الاناء الاول غادي نحتاجو زيت الحامض مخلط مع زيت البرتقال ومخلط مع زيت ال pamplemousse وزيت السلمية. هادو كلهم عندهم فوائد اللي زوينة بزاف، خطيرة في التبييض، و surtout السلمية و l'orange و citron. هادو غنيين عن التعريف، كيبيضوا ديك المنطقة يعني بواحد الدرجة اللي وتيرة جدا، ويعني كتبان النتائج ديالها ملحوظة. ثاني مكون عندنا اللي معروف هو نشا الذرة. كما كتعرفوا حتى هو نشا الذرة غني بمجموعه من الاكسدة اللي كتحارب لينا هذاك الاسوداد وداك الاسمرار. دابا ما بقات لينا غير ندوزو نتعرفوا على طريقه التحضير. غادي ناخذ هنا ملعقتين كبيرتين من نشا الذرة وغادي نضيفوهم على ما يعادل ملعقتين كبيرتين من هذوك الزيوت اللي متجانسة مع بعضها. من بعد كنخلطوا المكونات جيدا حتى كتفاعل مع بعضها البعض وكنحصلوا على شكل كريمي. كنبقاو كنخلطوا مزيان وكما كتشوفوا كنحصلوا على هذا القوام اللي كريمي. صراحة القوام ديالو زوين بزاف. صافي من بعد كنابليكيو في العنق ديالنا وكنابليكيوه في اليد ديالنا، اي بلاصة عندنا فيها الاسمرار، وكنخليوه ما بين 15 حتى 20 دقيقة. ومن بعد كنغسلو كنشفو ديك المنطقة مزيان مزيان. وحاجه اللي مهمة خاصنا نديرو من ورا هادشي كامل هي الترطيب، ضروري باش هكا نحصلوا على افضل النتائج. وكتكون هذه نهاية الوصفة. كنتمنى ان شاء الله تكون نالت الاعجاب ديالكم. خلوا لينا هكا des j'aime و commentaires وقولوا لينا الراي ديالكم في الوصفة. تهلاو لينا في راسكم ان شاء الله في الفيديو القادم.